الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تفتح بها علينا من فيض علمك وسعة رزقك يا كريم. سبق أن تحدثنا عن عقد البيع في كيفية تحرير عقد البيع للسادة معالي شباب المحامين والمتقاضين عموما، وقلنا أنه يلزم تحديد أنصبة كل بائع على وجه التحديد ونصيب كل مشتر على وجه التحديد، لأن عدم ذكر أنصبة البائعين في حالة التعدد وكذلك المشترين في حالة التعدد قد يفسر فيه أن البيع على التساوي بنص القانون، وبالتالي إذا كان هناك بيع حسب الفريضة الشرعية الذكر ضعف الأنثى، فقد يختلط الأمر هنا في تفسير العقد مستقبلا في حالة عدم ذكر النصيب، وبالتالي فيلزم ذكر نصيب كل بائع وكل مشتري حتى لا يفسر الأمر أنه حسب الفريضة الشرعية التي اقتضتها الشريعة الإسلامية للذكر ضعف الأنثى، حال وجود أن هناك نسب تتساوى في المبيع بين البائعين وكذلك نسب تتساوى بين المشترين إذا كان البيع على التساوي. وبالتالي هذا أمر أردت أن أنبه عليه، مع تحديد المبيع تحديدا نافيا لكل جاهلة وذكر أوصافه ومعالمه وذكر مدى التزامات التي تقع على البائع والالتزامات التي تقع على المشتري. وأضيف اليوم جديدا في كتابة وفي صياغة عقود بيع شقق التمليك أنه يلزم تحديد الشقة المبيعة كما قلنا تحديدا وافيا ونافيا لكل جهال. ثانيا، احتساب النسبة المخصصة للشقة المبيعة في الأرض التي المقام عليها البناء، لأن عدم ذكر ذلك في مثل هذا الزمن قد يفسر مستقبلا إما لصالح المشتري من شواهد المعاملات الأخرى أو لصالح البائع في ظل ما يقوم به من تعاملات مع باقي الشقق في البرج الواحد. وبالتالي يجب أن ينص على نسبة ما تخص الشقة المبيعة تحديدا محسوبة إلى نسبة الأدوار. ولكن ما هي الأدوار؟ الأدوار المقام منها المبنى أم الأدوار التي يرخص بها لإقامة المبنى؟ نقول هنا أن العبرة هنا تكتب لصالح المشتري بأن يتم احتساب نسبة أرضية الشقة المبيعة محسوبة لعدد الأدوار المرخص بها قانونا والصادر بها ترخيص قانونا حسب آخر ترخيص يصدر، لأن هناك في مثل هذا الزمن في مافيا بيع العقارات يتم البيع الشقق على كونها مرخصة ويفاجأ المشتري بأن الشقة المبيعة غير مرخصة، فبالتالي إذا ما حدث انتكاسة للأدوار مستقبلا أو إذا حدث تهدم للبرج مستقبلا لأي طارئ بمضي الزمن أو لخلل فني أو لخلل هندسي مستقبلا، لن يستفيد إلا من سيصدر له الترخيص في إقامة البناء إذا ما افترضنا أن هناك مبنى جديد سيقام حالة الاتفاق على ذلك. وبالتالي فأحذر من ترك عبارة حسب الأدوار المرخص بها، لأن الأدوار المرخص بها هي التي سيعتد بها حالا ومستقبلا إذا ما شاء الله ذلك. وبالتالي نكون بمنع عن احتساب نسبة الشقق التي تخالف الترخيص، وأن النسب التي تخالف الترخيص العبرة هنا فيها تقع على البائع وعلى المشتري الذي لم يتنبه إلى كيفية الشراء وإلى كيفية البيع. هذا بالإضافة إلى أن هناك نص أحب أن أذكره دائما، وهو أن البائع دائما يضمن العيوب الخفية ويضمن أي التزامات وقعت أخرى هنا، لأن ضمان العيوب الخفية قد يجعل المشتري بمنأى عن ركن الإثبات لهذا العيب إذا ما حدث نزاع بخصوص أي عيب أخفاه البائع عن المشتري وقت البيع، كما لو كان البيع مثلا في مناطق تخضع للتقسيم ومناطق لا تخضع للتقسيم داخل الكردون أو خارج الكردون، أرض تصلح للبناء أم أرض زراعية لا تصلح للبناء، كل ذلك
يضمنه بيع ضمان العيوب الخفية إذا نص هنا، ويكون البائع ملزما هنا بالتعويض، أو من حق البائع المشتري أن يفسخ مع التعويض، وهذا من صالح المشتري في هذه الحال. هذا ما أردت أن أنوه عليه، مع ذكر مواعيد استلام الشقق وذكر الثمن في حالة البيع بالتقسيط. وقلنا أنه يلزم في حالة البيع بالتقسيط ذكر الأقساط وتنزيل ما يتم من سداده على العقدين، النسخة التي بيد المشتري والنسخة التي بيد البائع، تفاديا لأي أمر مستقبل مما قد تتجه إليه نية سيئة من البائع أو المشتري في كيفية التعامل مستقبلا في كيفية سداد الثمن. انتظرونا في حلقة أخرى من ضمن سلسلة صياغة عقد البيع الابتدائي. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.